قال فكان والرب لم يأمر بهذه. أليس من فم العلي تخرج الخيرات والشرور؟ كيف يتذمر الإنسان الحي الرجل المعاقب لأجل خطيته؟ فلنفحص طرقنا ونختبر خطواتنا ونرجع إلى الرب، ولنرفع قلوبنا مع أيدينا لدى العلي الذي في السماء. قد أخطأنا ونفقنا وأغضبنا، وأنت لم تغفر لنا. قد التحفت وحكمت بالغضب وطردتنا وقتلتنا ولم تشفق. التحفت بغمام لئلا تبلغ إليك صلاتي، لأتضع لكي لا أرى فأطرح. تركتنا في وسط الشعوب ففتح جميع أعدائنا أفواههم علينا. فرفعونا ثم طرحونا، فحل بنا خوف وسخط. عيناي تسيل ينابيع مياه على سحقه بنت شعبي. عيني تسكب بلا انقطاع ولا أرفع رأسي حتى يتطلع الرب وينظر من السماء. عيني تحزن على نفسي أكثر من جميع بني المدينة. قد اصطادني أعداء اصطيادا كعصفور بلا سبب، وقرضوا في الجب حياتي وطرحوا علي شبكا. فاضت المياه فوق رأسي وقلت إنه طرقني عنه. صرخت باسمك يا رب من جب سفلي، فسمعت صوتي. لا تمل أذنك عن طلبتي في اليوم الذي صرخت إليك. اقتربت من معونتي وقلت لي لا تخاف. حكمت يا رب الأحكام نفسي وخلصت حياتي. نظرت يا رب إلى اضطرابي وحكمت في دعواي. رأيت انتقامهم كله وجميع أفكارهم علي. سمعت تعيرهم يا رب وكل مشورتهم ومؤامراتهم علي اليوم كله، وتحريك شفاه القائمين علي وصرت
وأخذهم بالتعب على قساوة قلوبهم، واطردهم بغضبك وافنهم يا رب من تحت السماء، مجدا للثالوث